في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا كيفاش نجبدوا لي سو جروب دان جروب سيكليك. عندنا التيوريم شنو كيقول سوا جي ان جروب سيكليك دوردر ان جي انجوندري بار ا. هاد لي سو جروب كيفاش كنجبدوهم؟ هما لوردر ديالهم كيكون هو لي ديفيزور ديال ان. قال لك سوا دي ان اونتيي نون نول تيل كو دي ديفيز ان. Pour chaque d indiviseur de n, il existe un et un seul sous-groupe h d'ordre d. Ou ce sous-groupe a l'expression dialo qui est engendré à la puissance n, elle a d. Ou la notation multiplicative, ou la notation additive qui est h, ou n elle a d fois a. C'est-à-dire en notation plus. عندكم هنايا واحد ليكزومبل هنايا في الكور. عندكم دوز اكزومبل لازم نديروهم ديال زد ويتش. ناخدو جي اسمعوا هذا جي زد ويتش. عندنا زد ويتش تاع جروب اديتيف انجوندري بار 1. لوردر ديالهم شحال؟ 8 دوردر ويتش. دونك هاد الان هذا في هاد الحاله هادي هي ويتش. غادي نقلبوا على لي ديفيزور ديال 8. عندنا واحد ديفيز 8 دونك ليليمون نوتر 5 لو طون 0 اي لونيك سو جروب d'ordre 1. عندنا عاوتاني شنو هو الديفيزور الثاني 2 ديفيز ويتش. الوغ السو جروب غادي يكون هو 8. ها هي 8 على 2 فوا 1. هذا اي لونيك سو جروب دوردر 2. عندي عاوتاني 4 ديفيز ويتش دونك 8 على 4 اي لينكس سو جروب دوردر 4. ولكن يقدر يكون عندنا واحد الريبريزونطاسيون في زد ويتش واحده اخرى. دابا نشوفو كيفاش نجبدو لي جينيراتور ديال كل جروب. وعندنا 8 ديفيز 8 دونك زد ويتش اي لينكس سو جروب d'ordre 8. هنا طبقنا tout simplement théorème تيقول لك جي ان جروب سيكليك d'ordre 1 جي انجوندري بار ا. كيفاش كنجبدوا هاد لي ديفيزور هاد لي سو جروب؟ كنقلبوا على لي ديفيزور ديال ان. هنايا زد 8 شنو هو لوردر ديالو هو 8 دونك باش نجبدوا هاد لي سو جروب هادو قلبنا على لي ديفيزور نون نول ديال 8 هما 1 2 4 و 8 وكل ديفيزور كيعطيني واحد لو سو جروب. هنايا قلنا في لا نوتاسيون ملتيبليكاتيف كيكون هو ا على بيسونس ان فوا دي. وفي لا نوتاسيون بلس بحال في هذه الحاله هذه ديال زد ويت سي ان جروب بور لاديسيون كتكون هي ان على دي فوا ا. هنايا ا في هذه الحاله هذا هو 1 لان زد ويت انجوندري بار 1. حنا كنعرفوا بان لي زد ان كاملين كيكونوا انجوندري بار الكلاس ديال 1. هاد التيوريم هذا كيقول لك عاوتاني جي contient phi d éléments d'ordre d. هذه لا فونكسيون انديكاتريس ديال اولى. هي راه كاينه في التيوريم جي كونتيان اكزاكتومون في دي éléments d'ordre d. غادي نقلبوا مثلا دابا على لي زيليمون d'ordre 4. لي زيليمون دوردر 4 شحال يكون العدد ديالهم هو في 4. في 4 هي 2 دونك هنايا خصني نلقى جوج ديال لي زيليمون كاين واحد الريبريزونطون واحد اخر. دونك غادي نقلب على ليليمون تيل كو لوردر ديالو خص يساوي 4. انا خدام على هذا لوردر ديالو خص يكون كيساوي 4. هي لوردر ديال اكس فوا لا كلاس ديال 1 ايكال 4. وهذه كنا شفنا التيوريم باش نجبدو لوردر في ان جروب سيكليك ديال شي اليمون
هي لوردر ديال واحد اللي هي 8 على البي جي سي دي ديال اكس و 8. راه كاينه، شوفوا الفيديوهات اللي قبل، اكس و 8 هي جوج. شنو هما الاعداد اللي البي جي سي دي ديالهم مع 8 هما جوج؟ هاد لي زيكس خص يكونوا ما بين 0 و 1 حتى ل 7. عندي هنايا واحد، لا هو دايخ، جوج، 4 لا 6. وهي هذيك نيت فعلا. عندنا هنايا لا كلاس ديال 2 راها كاينه، وبقات لا كلاس ديال 6. لا كلاس ديال 6 حتى هي سو جروب دوردر 4، ولكن راه لو ميم جروب، لو ميم سو جروب زعما. دابا غادي ناخذ ليكزامبل ديال واحد الجروب مولتيبليكاتيف. هنايا عندكم في الكور يو 14 est un groupe multiplicatif قال لك engendré par 3 و l'ordre ديال يو 14 هو 6. دونك ان في هذه الحاله هذه راه هي 6. قال لك بقى ليا لي سو جروب ديال هذا الجروب هذا يو 14. بعدا شنو هما لي زيليمون ديال يو 14؟ ديال هما لي كلاس ديال زد 14 كي سون انفيرسيبل، c'est-à-dire x premier مع 14 اللي هي لا كلاس ديال واحد، لا كلاس ديال 3، 5، 7 لا 8 9 11. لا واخيلا 7 1 2 3 5 9 هو 13. وباش نتاكد عندنا يو 14 شنو هو لوردر ديالو؟ هو في ديال 14، وفي ديال 14 افيك في لا فونكسيون انديكاتريس ديال اولار هي 6 اللي هي نيت لوردر ديال الجروب راه كانوا عطاوها لينا. دابا غادي نقلبوا على لي سو جروب ديال يو 14. باش نلقاو لي سو جروب ديال يو 14 خصنا نقلبوا على لي ديفيزور ديال لوردر ديال هذا الجروب هذا. لوردر ديال هذا الجروب هذا هو 6، دونك خصني نقلب على لي ديفيزور، و شاك ديفيزور كيعطينا ليكزيستونس ديال ان سول اي ان اونيك سو جروب. شنو هما لي ديفيزور ديال 6؟ غادي نبدا بعدا بلو سو جروب دوردر 1 اللي هو ليليمون نوتر. عندنا 1 اي لونيك سو جروب دوردر 1. ناخذ عاوتاني جوج. وكيفاش كنديتيرمينيو هاد السو جروب هذا؟ ها هي اش هي ا على ان على دي. هنايا ا في هاد الحاله هي 3، ان هي 6، ودابا الديفيزور اللي غنخدم عليه هو جوج. هذا هو لونيك سو جروب دوردر جوج. شنو هو الديفيزور عاوتاني الاخر ديال 6؟ 3. هذا سو جروب دوردر 3. وعندي يو 14 هو سو جروب دوردر 6. هاد 3 على 6 على 2 6 على 2 شحال هي؟ 3 بويسونس 3. خصني نحسبها نشوف. عندي 3 في 3 هي 9 فوا 3 هي 27 موديل 14 كتبقى لينا 13. دونك هي 13 موديل جوج. هادي 3 لا بويسونس 2 هي 3 في 3 هي 9، هي الكلاس ديال 9. وهادو هما لي سو جروب ديالنا. تنظن بان هادشي سامبل غادي تكونوا فهمتوا. كنقلبوا غير على لي ديفيزور ديال لوردر، وشاك ديفيزور كيعطينا ان سول سو جروب، وهذه هي ليكسبرسيون ديالو في لا نوتاسيون مولتيبليكاتيف. وفي لا نوتاسيون اديتيف كيولي عندنا هنا ان على دي فوا ا. واحد القضيه الدراري كنانسيستي عليها. شوفوا راه من كيعطيك ان جروب راه كنقلبوا على لي ديفيزور ديال لوردر ديال الجروب.
انايا بحال دابا اي 14 راه ماشي تبقى تقلب لي على لي ديفيزور ديال 14. حنا في ليكزومبل اللي قبل ديال زيد 8 هادي بار كوانسيدونس لقينا بان لوردر ديال زيد 8 وديال زيد ان كيكون هو ان. لوردر ديال زيد 8 هو 8 لان الكاردينال ديالو فيه 8، لا كلاس ديال 0 1 2 3 حتى 7. ولكن هادي 14 هذا راه ماشي تقول لي تقلب على هذا، راه خصك تقلب على لوردر ديالو. كنا شفنا في لي رابيل راه كنت قلتها لكم بان لوردر ديال يو ان هو لا فونكسيون انديكاتريس ديال ان، هي في ديال 14. وفي ديال 14 في هذه الحاله هذه راه هي 7 موان 7 اللي هي 6. هذا هو لوردر. ردوا البال الدراري ما تدوخوش بشويه عليكم، ما تبقاوش تزربوا وحلوا عليكم مزيان. راه تنقلبوا على لي ديفيزور ديال الجروب ديال لوردر ديال الجروب.